من جديد الساعة غادي تزاد بالرغم من معارضة نسبة مهمة من المغاربة. ابتداء من غدا لحد 22 مارس 2026 المغرب غادي يرجع رسميا للعمل بتوقيت GMT+1، يعني خاصك تزيد ساعة وحدة الساعة ديالك. هذا القرار كيجي من بعد الفترة اللي كيتم فيها اعتماد توقيت غرينيتش خلال شهر رمضان، واللي كيهم جميع المواطنين سواء في الخدمة، القراية ولا المواعيد اليومية. للتذكير فقد تم إمضاء ديال عريضة إلكترونية من أجل البقاء على توقيت غرينيتش اللي هو التوقيت العادي والطبيعي للمغرب. وهنا خاصنا ننتبهوا مزيان أن أي تأخير يقدر يسبب ليك بعض المشاكل في المواعيد ديالك، خصوصا إلا كنتي من الناس اللي كيخدموا أو لا كيسافروا نهار الحد. إذا النصيحة ديالنا تأكد من الهاتف ديالك واش غادي يتبدل أوتوماتيكيا ولا خاصك تبدلو بيديك. وواخا القرار كيتعاود كل عام فبزاف ديال الناس كيبقاو دائما يتفاجئوا فيه. ما تنساش تبارطاجي الفيديو وتشترك معنا باش يوصلك دائما كل ما هو جديد.